السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم la vidéo ديالي في احسن الاحوال. كي دايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. اليوم فيديو جديد ونهار جديد وغنشارك معكم نهاري، ماشي نهاري بالضبط ولكن غنشارك معكم لقطات هكا. وهنايا فاش كنا راجعين من السبوع البارح، الفيديو اللي حطيت لكم البارح، رجعنا وطرقات قالت لي لوسي بغات نشوف الا لقيت شي سبادري هكا في جوطيه، وطرقنا هكا كنقلبوا. ايوا هادشي اللي كاين. المهم ها نتوما معايا وكنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم مع الفيديو اللي حطيت البارح ديال الاسبوع اللي قلت لكم. كان تفاعل زوين بزاف وفرحتوني بزاف بزاف، ومرحبا بكم. وكنتمنى اللي ما شافش الفيديوهات اللي حطيت يدخل القناة ويشوفهم ويعطوني رايكم في التعليق. فيديوهات زوينين ومرحبا بكم. شحال هنايا خويا؟ شحال هنا؟ 70. قالك 70 درهم. شحال هذه طيب؟ ولا تسويه؟ ما شقله والله ما عرفت فيها 4، ما عرفتش هادي غتكون واقيلا شي 38 واقيلا غتكون. بونش هادي زوينة، هادي سمعتي؟ قلت لك حتى هادي زوينة. صك شنو هو؟ خفاش. خفاش. تمشي فينا يوسف؟ بقى حدايا. هو اللي ضربو على هادو النشا. ندوزو يجي يشوفهم وندوزو عاوتاني يجي يشوفهم. شوفي داك اصفر يوسف، هذاك الجديد راه هو فيه تيك. ها هو شوفي باقي جديد. ها ويلي ماما شوفي. هذا نعلقو في طوموبيلتي ان شاء الله. يوسف شوف هذيك اللي عزيزه على عيش فريزه. كتقول لها فراوله. كتقول لها فراوله. ها شوف القرعة. القرعة هذه توته. ماما شوفي داك ما كانيش. هذا عينو اخضر وعينو ازرق. دي ديال هذا ديال البنات، عينو اخضر وازرق. نعم ديك المهره كتكون في الرسوم. ماما ها هي ديك المهره. ماما اختين. ماما اختين. اختين. ماما بسم الله الرحمن الرحيم. شنو هذا؟ ما عرفت. هز مخيده. ها هو نونوش بمخيده ديالو زعما ناعس. ها زعما ناعس متكي. دخلي لداخل. لا نور من ناعس. نمشيو. طاح لك واحد. شو يوسف هذاك اللي كتفرج فيه، داك اللي كتفرج فيه قلتي ليه؟ باقي تيكي ديالو. باقي جديد. يلا ماما بلاتي. هاجي. ماما شوفي عنده طفل. قالك عنده طفل. وهذا شنو هو؟ هنا جاب كبايله كيحماق على الفيلي ديال كبايله، كنصايب بها الفيلي وكيحماق عليه. جابها وقال لي صايبها ليا وغادي نصايبها معكم. هنايا كبيله كنديرها، كتنقيها وتخليها تنشف. خليتها نشفات من الماء، تحيد من تسقطر كامل من الماء وتنشف صافي. وهزيت هنايا كاسرول جميلة ولا كاسرول ولا اللي عندك، حطيتها فيها ونزيد عليها واحد نص كاس ديال زيت العود، حيت انا ما عنديش كمية كثيرة. كتشوفوا كمية ماشي قليله ماشي كثيرة. درت عليها نص كيلو ديال، حوالي على نص كيلو، نص كاس ديال زيت العود، وزدت كاس ديال زيت رومية، زيت عادية نباتيه. المهم كل واحد واش كيقول ليها صافي. وحركتها هكا باش تدخل الزيت كاملة. هنا كنوريكم اليد تحيدت لي اليد، ما كنستعملوش بزاف هاد الكاسرول ولكن قاضي غرض صافي. وغادي نزيد عليها الملحة. الملحة كديروا كمية اللي بغيتو، ولكن كتعرفوا الفيلي والطون المعلب كيكون مالح. زدت عليه ملحة مزيان. وغادي ندوز غنضيف عليه ورقة سيدنا موسى او ورقة الغار كيقول كل واحد واش كيقول ليها. وزدت عليها هذه فلفله شوانيه ديك حارة صافي. وغنحطو فوق العافية. دابا غندوز غنوريكم العافية كيفاش خاصها تكون. ها هي قلت لكم العافية خاصها تكون مهيله بحال الشمع، بحال هكا خفيفة صافي. وهنايا غنحطوه فوق منه. صافي. وغنخليه ساعتين لمدة الطبخ، هو ساعتين درتو في هذا حيت ما كنستعملوش بزاف، داكشي علاش درتو فيه، حيت باش ما تبقاش ريحه الكاسرول كتبقى فيه الريحة ديال الحوت ديالها. المهم نخليها ساعتين المكانة يطيب، ولكن العافية تكون مهيله كي كتشوفوا صافي. وتغطيه، يكون شي حاجة اللي كتغطيه مزيان كامل صافي. تخليوه يطيب وبقاو معايا حتى الاخير باش تشوفوه كيفاش جا. هنا جاب هاد الزبدة هادي وغادي نقطعها طريفات هكا صغار ونحطها في الفريغو، حيت ما يتمكنش انني نحطها كاملة هكاك. فاش كتبغي تقطعيها كتجي قاصحة مع الفريغو، كتجي قاصحة ما كتقطعش، وإلا خليتيها لتحت كتغمل. اللهم هكا كتقطعها طريفات وتحطها في الفريغو، وكل مرة كتهز داكشي اللي بغيتي، ديك الطريف اللي بغيتي صافي. كتبقاش ندابزه معاها باش تقطع وما كتبغيش تقطع. ايوا هادشي اللي كاين. وانا ندير هاد الطريقة هادي حسن. قطعت لهاد البلاستيكات هكا على 4 ودرتهم فيها، حيت ما عنديش السلوفات، داكشي علاش درت هاد الطريقة هادي ديال البلاستيكه. صافي دازت ساعتين، طفيت عليه، ها هو طفيت عليه. بغيتي نحط الطبسيله هنايا، كتبقى غير ديك الزيت صافي هي اللي كتبقى، الماء كيتشرب ما كيبقاش الماء صافي. دابا دازت ساعتين، دابا صافي غنخليه يبرد، تيبرد مزيان. تقدر تخليه بحال هكا تبقى تهز منه، ديرو في شي حاجة ديال الزاج، اولا تنقية، تحيد ليه الجلدة وتحيد ليه الشوك صافي، وتفرتو بحال هكا باش يولي بحال الطون، وديرو في شي قرعه ديال الزاج معقمه، وتكب عليه الزيت ديالو هاد الزيت هادي صافي، وتسد عليه فقره وتبقى تهز منه داكشي اللي بغيتي. كيجي بحال سميتو بحال filet.